Alors on passe maintenant pour le traitement comptable des amortissements. Alors là, السؤال كيفاش ممكن أن نكونتابيليزيو les amortissements. Alors صراحة من أسهل الأشياء اللي ممكن أنك ديرها هو تكونتابيليزي les amortissements. Alors عندك deux choses. Alors au niveau du débit, débiter le compte de dotation de l'amortissement ديالك, et au niveau du crédit, créditer le compte de l'amortissement. Bien, alors on voit que c'est très facile. Alors, les annuités d'amortissement représentent des charges qui doivent être inscrites au débit d'un des comptes de charges appartenant au poste 619 dotation d'exploitation. Alors, بالنسبة لنا مثلا نبغيو نكونطابيليزيو واحد dotation d'amortissement ou bien ce qu'on appelle l'annuité حنا. بالنسبة لنا l'annuité d'amortissement c'est une charge. Charge ça veut dire خصنا نحطوها au niveau ديال الديبي في واحد لي كونط من اللي عندنا في هاد البوست اللي هو 619 les dotations d'exploitation. Alors هنا تنهضروا على ثلاثة انواع ديال لي دوتاسيون. Dotation d'exploitation aux amortissements de l'immobilisation en non-valeur, dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations incorporelles et dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles. Alors, ça dépend de la nature des immobilisations. On a déjà les immobilisations, la nature d'elles. C'est bien. Alors, les immobilisations, il y a 4. Il y a les immobilisations non-valeur, ou l'incorporelle, ou le corporel, ou le financière. فينونسير ما ندخلوهاش هنا حتى من بعد نهضروا عليها. اذا نهضروا على ثلاثه الانواع ديال لي زيموبيليزاسيون. الوغ اون نون فالور الا كانت عندك بارمي لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور تنستعمل الدوتاسيون ديال 619 1. الا كانت انكوربوريل تنستعمل 619 ولا كانت كوربوريل تنستعمل 619 3. Ça dépend على la nature de l'immobilisation ديالك. الوغ بيان سور كاينين لي سو كونت ديال هادو, ولكن انا تنصحكم من الاحسن بلاش. علاش؟ باش ديما تبقى تعقل غير على هادو ثلاثه 619 619 لان كلهم 619 تتبقى غير 1 ديال نون فالور 2 ديال ان كوربوريل و 3 ديال كوربوريل. انا براسي هكذا تبقى عاقل عليهم. اما لا ديتاي بزاف لي سو كونت ديالهم وداكشي يجي شويه صعيب باش تبقى عاقل عليهم. ضروري خصك تفتح البلون كونطابل باش تبقى تقلب عليهم. سي بيان. الوغ دو مانيير جينيرال كيفاش نكونطابيليزيو لي زامورتيسمون ديالنا؟ لان بالنسبه لنا حنا لي زامورتيسمون او بيان لي دوتاسيون دامورتيسمون سي كلير اللي هي لانويتي بالنسبه لنا سي اون شارج. الوغ بور سا خصنا نحطها في الديبي او نيفو ديال هاد لي كونت اللي قلت لكم 6191 6192 6193 يعني دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون هي دي او ا. هذه غير ابريفياسيون. في بلاصه ما نكتب دوتاسيون ها هي هنا في بلاصه ما نكتب دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون تنكتبوا دي او ا. C'est clair, dotation d'exploitation amortissement de l'immobilisation en non-valeur. C'est clair, incorporel ou corporel. C'est bien. Alors هنا بالنسبه لينا au niveau ديال الكريدي في الديبي عرفنا شنو غنديروا لو كونت ديال الدوتاسيون. au niveau ديال الكريدي شنو غنديروا لو كونت ديال l'amortissement ديال l'immobilisation concernée. هنا غنفتح البلان كونطابل علاش باش يكون الامور واضحه بالنسبه لينا. الو هنا الا كان parmi les immobilisations en non-valeur غنمشي تقلب عليها في 281 غنمشيو كاملين 281 في لو بلان كونطابل. الوغ غتلاحظوا هنا amortissement des non-valeurs. الوغ هنا مجموعين كاع لي زامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون نون فالور. الا احتاجيتيهم غتلقاهم في 281 amortissement des frais préliminaires, amortissement des frais de constitution, amortissement des frais préliminaires au démarrage, amortissement des frais d'augmentation de capital, amortissement des frais sur opération de fusion, cession et transformation, amortissement des frais de prospection, ainsi de suite. Alors هنا مجموعين كاع لي زامورتيسمون ديال لي زيموبيليزاسيون اللي هما en non valeur. Alors قلنا في الديبي لو كونت دو دوتاسيون اللي عندك في الكلاس 6 مع لي شارج, وفي الكريدي واحد من هاد لي كونت ديال لامورتيسمون هذا بالنسبه ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. الوغ بالنسبه لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل غتمشي 282 سي كلير 282 ها هما هنايا 282 سي كلير اللي هو الامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. عندنا امورتيسمون دو ليموبيليزاسيون ريشيرش ديفلوبمون, amortissement des brevets, marques de droit, fonds commercial, ainsi de suite. Alors هنا مجموعين كاع لي زامورتيسمون ديال لي زيموبيليزاسيون اللي هما انكوربوريل. كوربوريل هي 283 راه متابعين. اذا غتمشي ل 28 باش نكونوا واضحين هنا. لاحظوا هنايا
بالنسبه لنا الروبريك دو 8 هي اللي متخصصه في لي زامورتيسمون ديال لي زيموبيليزاسيون ومقسومين على حسب لا ناتور ديالهم نون فالور بوحديتهم الانكوربوريل بوحديتهم عاوتاني عندنا هنا 283 اللي هما الكوربوريل لي تيران لاجونسمون لاميناجمون لي كونستركسيون لي باتيمون ماتيريال ترونسبور ماتيريال اوتياج تو سا موبيليا دو بيرو ماتيريال دو بيرو ماتيريال انفورماتيك مهم كاع لي زامورتيسمون ديال لي زيموبيليزاسيون اللي هما كوربوريل الوغ اون جينيرال كيما قلنا الشيما ديال لامورتيسمون مين تتحسب لانويتي ديالك لان حنا شنو تنكونطابيليزيو لانويتي عقلوا عليها لانويتي لان كل اكزارسيس تنديروا ليه لي زامورتيسمون ديالو بوحدو و تنكونطابيليزيو لانويتي لان اصلا حنا شنو تنحسبوا قبيله تنحسبوا لانويتي اذا حنا تنكونطابيليزيو لانويتي تنشدوا داك لانويتي المونطون اللي لقينا وتنسجلوه في الديبي في الكونت ديال الدوطاسيون سا كلار اللي عندنا في الكلاس 6 وفي الكريدي في الكونت ديال لامورتيسمون ديالها سي بيان الوغ هذه هي الشيما ديال الكونطابيليزاسيون ديال لي زامورتيسمون الى شفتوها هي اسهل حاجه دوطاسيون في الديبي والامورتيسمون في الكريدي تتبقى غير لا ناتور ديال لي موبيليزاسيون هي اللي تتشونج سا كلار هذه هي لا كونطابيليزاسيون ديال لي زامورتيسمون ما كاينش من سهل منها سي بيان الا قارناه مع الكونطابيليزاسيون في لي زوبيراسيون كورونت سا كلار دا الترونسبور ولومبالاج ولي زيفي دو كوميرس راه يبان لك الاخرين معقدين ني بارابور هذه اللي سهله بزاف سا كلار اذا عقلوا ملي تنجي نكونطابيليزي لامورتيسمون ديالي ديال شي ايموبيليزاسيون تنحط في الديبي لو كونت دو دوطاسيون وفي الكريدي لو كونت دامورتيسمون ديالها وهادو هما لي كونت اللي تنستعملوا